الفيديو السابق تكلمنا عن الذرة، ذكرنا أنه في مركز الذرة يوجد لدينا النواة، نعم، وهي جزء صغير جدا من الحجم الكلي للذرة. والإلكترون بالرغم أننا نسميه جسيم، لكن يمكن أن يكون أفضل وصف له على أنه كغيمة أو تشويش حول النواة. رائع. ونحن نعرف أن الفيزياء الكلاسيكية لم تتقن التعامل مع الإلكترون، لذا وضع مبدأ الارتياب لهايزنبرغ الذي جاء كتعميم وتصحيح لنظريات نيوتن الكلاسيكية ودمجها بالحركة الموجية. إذا وصف الإلكترون على أنه جسيم هو موضوع محير وغريب قليلا. وصفه كجسيم هو محير طبعا، وتحدثنا أن هذه الإلكترونات لا يصح وصفها على أنها تدور حول النواة كما تدور كواكب المجموعة الشمسية حول الشمس، فهذا تصور ليس بهذه الدقة أيضا. إذا هي بدلا من هذا يمكن وصفه كاحتمالية وجوده حول النواة، كاحتمالية وجود الإلكترونات حول النواة. إذا كانت النواة هنا لدينا المدار الأول الذي رسمناه S1 أو 1S، ونستتحدث عنه في الفيديو اللاحق، سوف يكون ككرة حول النواة. نعم، ونرسمه هنا مثلا هذه الكرة، تخيلوها بدون حدود دقيقة، وشكل هذا المدار كشكل الكرة كما ترون، شكله يوصف احتمالية وجود الإلكترون حول النواة. يمكن أن يوجد الإلكترون فيه 90% من الوقت، وبعد ذلك من الممكن أن يقطع الحدود ويصبح خارج المدار طبعا. وأكبر نسبة لاحتمالية وجود الإلكترونات هي في مركزه قريبا من النواة. إذا كان هذا مقطع أرضي له سيكون كثيف في المركز ويصبح أقل كثافة وأقل كثافة كلما خرجنا، والذي يعني هناك احتمالية أكبر لإيجاد الإلكترون في المدار 1S قرب المركز أكثر من أن يكون قريبا من الحدود الخارجية. بالرغم أن نقطة الحدود هنا هي من وضعنا، فكما قلنا أن ليس له حدود واضحة، فيمكن أن يوجد الإلكترون في أي مكان، يمكن أن يكون هنا أو مثلا هنا. سأخوض بتفاصيل أكثر في هذا في بقية الفيديوهات، لكن أردت أن أعرج على نموذج بور. دعوني أكتب هنا بور. سمي هذا النموذج نموذج بور نسبة إلى العالم الفيزيائي بور الذي اقترحه لتمثيل ذرة الهيدروجين، بحيث يتطابق هذا النموذج مع خطوط الطيف المنبعثة من ذرات الهيدروجين ويفسرها، وكان ذلك قبل تقريبا 100 سنة. هذه تعتبر فترة زمنية بسيطة وليست كبيرة، 100 سنة فقط. نموذج بور اعتبر أن الإلكترونات تدور حول النواة في مدارات معينة، والإلكترون ينجذب نحو النواة عن طريق القوة الكهروستاتيكية، وهذا مخالف لقوة التجاذب بين الكواكب والشمس. هذا النموذج هنا وهو مفيد، أو على الأقل هو مفيد للتخيل. هنا الإلكترون يوجد في هذا المدار بحيث يدور حول النواة. هذا الإلكترون يوجد في هذا المدار. طبعا هذا ليس كما كل ما قاله بور، وإنما هذا بداية تفسيره لهذا الأمر، وسنتعرف على ما قاله فيما بعد. نعم، والمدار ليس وصفا لدوران الإلكترون حول النواة، وإنما هو وصف لاحتمالية وجود الإلكترونات حول النواة. لا تقلقوا، ستكون الأمور أوضح عن قريب. إذن هذا هو المدار أو ما يسمى بالأوربيتال. نعم، دعوني أعود هنا ولنقل أن المدار هو عبارة عن وصف لمسار أو لدوران الإلكترون حول النواة كالكوكب حول الشمس. لا أريد الخوض بالتشبيه كثيرا. حسنا، لكن إذا اتبعنا هذا النموذج فإن فكرة مستويات الطاقة ستبدو منطقية. على سبيل المثال، إذا كان لدينا شيء يدور، إذا كان لدينا كوكب مثلا يدور حول نجم هكذا، دعوني استخدم اللون آخر هنا، فإذا حصل على المزيد من الطاقة فإنه لن يقترب أكثر من النجم، بل سيستغل هذه الطاقة ليخرج عن مساره الأصلي ويدور بمسار أبعد عما كان عليه. طبعا هذا بسبب اكتسابه الطاقة. ممكن أن يكون أو يبتعد إلى هنا، طبعا سيبقى منجذبا نحو النجم لحد معين، فإذا ازدادت طاقته بشكل كبير وكبير جدا وازداد تسارعه، فمن المحتمل أن يخرج عن المسار نهائيا. إذا اكتسب بعض الطاقة سيخرج عن مساره إلى مسار آخر بهذا الشكل. لا أعلم، لم أقم بالحسابات، لكن بشكل عام سيكون هناك طاقة حركية أسرع، لذا سوف يصل إلى مكان أبعد قليلا عن النجم مما كان عليه. وربما إذا ازدادت طاقته أكثر فسيكون مساره نعم بهذا الشكل. وإذا ازدادت طاقته بشكل كبير جدا كما ذكرنا مسبقا، فمن المحتمل أن يذهب بعيدا إلى الفضاء بحيث لا يكون هناك قوى جذب بينه وبين نجمه. رائع. تحدثنا عن هذا قبل قليل. طبعا نحن نتحدث هنا عن الكوكب، هذا لديه أكبر طاقة كما ذكرنا. آسف، ستتعودون على هذا. نعم، فهو يحدث معي دائما. إذا هذا لديه أعلى طاقة. نعم، more energy. رائع.
بعكس هذا هنا طبعا. والطاقة على الرغم من أننا نتحدث في العالم الكوانتي وهذا مجرد تشبيه، فهذا لا ينطبق حقا على المدارات كما ذكرنا، ولكن الطاقة هي في الحقيقة نفس الطاقة التي نحن نتحدث عنها في أي شيء. والطاقة هي القابلية لبذل شغل أو نقل حرارة أو إلى آخره. وسنتحدث عن موضوع الطاقة والشغل، وسنركز على هذه المواضيع وما شابهها في فيديوهات قادمة إن حالفنا الحظ. كما قلنا أن الكوكب إذا حصل على طاقة فإنه سيسير في مسار أكثر بعدا عن نجمه كما ذكرنا هنا. طبعا فكرة المدارات حول النواة هي قريبة من هذا الوصف، باستثناء أن هذه المدارات لن تكون كمسارات الكوكب، حيث كلما حصل الإلكترون على طاقة أعلى، وبهذه الطاقة يمكن أن تعطى للإلكترون من خلال موجات الضوء أو من الموجات الإلكترومغناطيسية مثلا. عندما نتحدث عن ميكانيكا الكم سوف نتكلم عن ذلك بشكل تفصيلي وممل. ولكن إذا قمنا بتعريض الإلكترونات إلى ضوء مثلا، فإن الإلكترونات ستمتص بعض الفوتونات وتحصل على طاقة أكبر فتنتقل إلى مدار أبعد، وهذا ما يعرف بحالة التهيج عند الكيميائيين والفيزيائيين. إذا ممكن أن يدخل الإلكترون إلى مدار جديد أعلى في طاقته عن المدار الأصلي له عند حصول الإلكترون طبعا على بعض الطاقة، وممكن ينتقل إلى هنا. إذا هذه الحالة نسميها تهيج، وسنسمعها كثيرا من الفيزيائيين والكيميائيين. excitation نعني أن الإلكترون انتقل من مداره إلى مدار أعلى في الطاقة نتيجة حصوله على بعض الطاقة، وربما سيبقى هناك أو أنه سيعود إلى حالة طاقة أقل. وعندما يعود إلى حالة الطاقة الأقل سوف يصدر فوتون مرة أخرى، ولهذا نرى بعض العناصر المشعة. سنتحدث عن هذا أكثر في المستقبل أيضا، لكن أردت الإشارة إلى أنه يمكن للإلكترون أن يمتص بعض الطاقة وينتقل من حالته إلى حالة أعلى في الطاقة، وعند إشعاعه لبعض الطاقة سينتقل من حالة أعلى في الطاقة إلى حالة أقل في الطاقة. لا تشغلوا أنفسكم بهذا كثيرا، فسنتحدث عن هذه الأمور بالتفصيل عما قريب. ربما لم يكن علي الحديث بها الآن، فقد أربكتكم قليلا. دعوني الآن نخوض فيما يهمنا قليلا، ونقل على سبيل المثال أنه لدينا إلكترونين في هذا المدار، إلكترونين، وسأتحدث عن كيفية ملء المدارات فيما بعد، وأنها أنواع مختلفة وكل منها له طريقة وقواعد لملئها خرج بها من خرج بعد عدة حسابات معقدة في فيزياء الكم وغيرها. لنفرض أن لدينا إلكترونين موجودين هنا لا يمكن حتى تحديدهم بدقة، ومن ثم أريد إضافة إلكترون ثالث إليهما. ربما ستقول حالة الطاقة الأقل هي هذه المرسومة بالأرجواني، لنضيف الإلكترون الثالث إليها لما لا يدخل الإلكترون فيها. وأنا أقول أن فكرتكم مقنعة على حسب تفكيركم، ولكن أنتم تعلمون أن الإلكترونين هنا منجذبان نحو النواة، لأن كليهما سالب والنواة موجبة الشحنة، فإذا أضفنا إلكترون ثالث إليهما فسيكون بحالة تنافر كبيرة بينه وبين الإلكترونين الأصليين، ولهذا سنقوم بإخراجه من هذا المدار ووضعه في مدار ثاني آخر أبعد عن النواة. إذا سيكون في المدار الثاني كما ذكرنا، طبعا لتقليل حالة التنافر بين جميع الإلكترونات. دعوني أرسمه بهذا الشكل. نعم، هذا المدار الثالث. طبعا من هنا يمكن أن ندخل إلى علم التفاعلات، وكيف أن ذرة ما تتفاعل مع ذرة أخرى أو عنصر ما يتفاعل مع عنصر آخر، وسنتحدث عن هذا كثيرا. فمثلا لو عدنا إلى هنا الكوكب والنجم، فأصبح من بديهي لدينا أنه كلما ابتعد الكوكب عن النجم أصبحت قوة التجاذب بينهما أقل من لو كان أقرب. من هنا أو من هذا نعلم أن الكوكب بموقعه هذا هنا أصبح أقل تجاذبا مع النجم. طبعا ونفس الشيء يحدث للإلكترونات وتجاذبها مع أنواع الموجبة. طبعا تعلمون أن قوة التجاذب بين الإلكترون والنواة هي قوة كهروستاتيكية، لأن الإلكترون سالب الشحنة والنواة موجبة الشحنة طبعا كما ذكرنا مسبقا. إذا هذه شحنة سالبة هنا، ومن ثم لدينا شحنة موجبة في الداخل هنا، فقوة التجاذب ضعيفة، لذا من الممكن انتزاع هذا الإلكترون من الذرة بسهولة أكبر من لو كان في مدار أو حالة أقرب للنواة. ومن الممكن أيضا أن تقوم الذرة بمشاركة إلكتروناتها مع ذرة أخرى. سنتحدث عن هذا عندما نخوض في موضوع الترابط بين الذرات. أنا شرحت لكم كثير من المواضيع في هذا الفيديو. دعونا في موضوع ملء المدارات وأنواعها وأشكالها. نعم، لابد وأن سمعتم بموقع ويكيبيديا، فهو مشهور جدا، نسخت منه صورة مهمة جدا ولها علاقة وثيقة بما نتحدث عنه. هذه المدارات المختلفة هنا، كل مدار سنتعامل معه من جانبين. الجانب الأول غلاف الطاقة الذي يوجد فيه المدار، وهذه الأغلفة تعطى بالرقم N هنا على اليسار، ويأخذ قيمة أي عدد صحيح أكبر من أو يساوي 1، وهو يمثل الغلاف الخارجي أو الغلاف الرئيس للطاقة. هذه الأغلفة للطاقة تقابل الدورات في الجدول الدوري. طبعا كما تعلمون فإن الدورة تعبر عن وصف واحد من العناصر في الجدول الدوري. إذا هذه الدورة الأولى في الجدول الدوري هنا
كل هذه الطريق إلى الهيليوم بهذا الشكل هي الدورة الأولى، إنها الصف الأول من العناصر. نعم. وهذا يعني أن الإلكترونات هذه الدورة أو إلكترونات هذه الدورة ستملأ فقط الغلاف الأول من الطاقة، فقط الغلاف الأول. إذا على سبيل المثال الهيدروجين له بروتون واحد كما ترون هنا. طبعا نتعامل الآن مع ذرات أحادية وليست جزيئات، انتبهوا، ذرات أحادية وليست جزيئات. وكما علمنا فإن العدد الذري يدلنا على عدد البروتونات في الذرة، هذا في فيديو سابق. هذا عدد البروتونات هنا في الهيدروجين، وإذا افترضنا أن هذه ذرة أحادية فيمكن القول أن هذا أيضا يمثل عدد الإلكترونات. إذا يمكن استخدام العدد الذري أيضا كمؤشر لعدد الإلكترونات في الذرة الأحادية. إذا هذا لديه إلكترون واحد. أين يقع؟ حسنا، هو في الدورة الأولى، إذا هو موجود في الغلاف الأول للطاقة. إذا الإلكترون الأول سيكون هنا في المستوى الفرعي 1s الموجود في الغلاف الأول. إذا أردنا أن نكتب التوزيع الإلكتروني للهيدروجين سنكتب كما قلنا الإلكترون في الهيدروجين في الغلاف الأول للطاقة، إذا 1s. حسنا، وهناك فقط إلكترون واحد فيه. كيف يبدو المدار الأول أو المستوى الفرعي الأول لغلاف الطاقة الأول؟ إنه ككرة فقط كما رسمته في الأعلى في بداية الفيديو. وإذا رسمنا مقطع أرضي له سيكون أكثر كثافة في المركز ومن ثم سيصبح أقل كثافة. وفي الفيديو السابق شاهدنا الهيليوم، يمكن القول المدارات تبدو هكذا. طبعا يمكن التعبير عن مقدار الكثافة بمقدار تغميق اللون أو الزيادة في فوضوية الخطوط، وكلما ابتعدنا كلما قلت هذه الخطوط. ما هو التوزيع الإلكتروني للهيليوم الآن؟ لنأخذ الهيليوم. في الفيديو القادم سنتحدث أكثر عن المدارات وكيفية ملئها، لكن دعونا الآن مع الهيليوم. الهيليوم في الدورة الأولى ولديه إلكترونين يدلنا عليه العدد الذري، أو يدلنا عليهما العدد الذري. هنا 2. طبعا كما ذكرنا أن العدد الذري يدل على عدد البروتونات، ولكن أن تعاملنا مع الذرة الوحيدة فإنه يدل أيضا على عدد الإلكترونات. إذا التوزيع الإلكتروني للهيليوم هو 1s2. إذا في غلاف الطاقة الأول في المدار الأول أو المستوى الفرعي الأول لديه إلكترونين فيه، إلكترونين في المدار الأول أو المستوى الفرعي من المستوى الطاقة الأول. ماذا عن الليثيوم؟ ما رأيكم بالليثيوم الآن؟ الليثيوم هنا في الدورة الثانية. طبعا الليثيوم يدخل في بعض الأدوية التي تقلل من حدة الاكتئاب كما تعلمون في هذه الدورة الثالثة، وهو عنصر سريع التفاعل مع الماء، ويقوم فني المختبرات عادة بحفظه داخل وعاء يحتوي على الكيروسين لتجنيبه الرطوبة. دعونا من هذا يعنينا توزيعه الإلكتروني الآن. طبعا هو لديه 3 إلكترونات كما ذكرنا. الإلكترون الأول يدخل في المدار 1s، فيمكن أن نعبر عنه ب 1s1 بهذا الشكل كما لو كنا نتعامل مع الهيدروجين. ومن ثم الإلكترون الثاني يعبر عنه بحالة أو كما عملنا مع الهيليوم. وإلكترونين يمكن أن يتسعا في المدار الأول، ومن ثم الإلكترون الثالث سننقله إلى المدار الثاني. طبعا هنا أصبح لدينا إلكترونين في هذا المستوى الفرعي، ولا يصح أن نضع إلكترون ثالث فيه. إذا يقوم الليثيوم بوضع الإلكترون الثالث في المستوى الفرعي الأول من المدار أو من المستوى الطاقة أو الغلاف الطاقة الرئيسي الثاني. لديه 3 إلكترونات، لأن لديه 3 إلكترونات وضع أصلا في الدورة الثانية، هذه الدورة هنا. إذا توزيعه الإلكتروني سيكون 1s2، ومن ثم الإلكترون الثالث سيكون في 2s، يصبح لدينا 2s1. إذا هذا توزيعه الإلكتروني. ماذا نعني ب 2s1؟ حسنا، إذا الليثيوم سيكون لديه إلكترونين في المدار هنا، ومن ثم حول هذا المدار هناك مدار آخر وهو في غلاف الطاقة الثاني، وسيكون لديه إلكترونين فيه. لنرى إذا كان بالإمكان رسمه. إذا سنرسم غلافان للطاقة هنا للليثيوم. إذا هذا الغلاف الأول الذي يحوي المدار الأول والوحيد الذي يوجد به إلكترونين، ومن ثم هذا الغلاف الثاني هنا والذي يحوي المدار الأول لديه وسيكون فيه الإلكترون الثالث. هذا الغلاف الثاني.
طبعا لا تنسوا أن هذه ليست مسارات، وإنما هي احتماليات 90% لوجود الإلكترونات حول النواة. يمكن أن يكون هنا أو هنا أو أيا كان، لكن هذا سيكون احتمالية قليلة، بينما هنا سيكون هناك احتمالية أكبر. على أي حال لقد نفذ الوقت، سنكمل المناقشة في الفيديو التالي، وسأتحدث عن أشكال الغريبة التي تأخذها المدارات. أرجو أن تمدونا بتعليقاتكم إن كان لديكم أي ملاحظات. أراكم.